اليوم كما علمتم الحديث عن آداب التخلي، آداب قضاء الحاجة، والحديث عن الوضوء. آداب التخلي والوضوء. آداب التخلي وقضاء الحاجة. حد كده عندك بعض الآداب. الأمر الأول أن يبتعد عن الناس ويستتر منهم. أن يبتعد عن الناس ويستتر منهم. طبعا كانوا بيتغوطوا في الخلاء أو في الفضاء. الإنسان إن كان بيفعل ذلك يبتعد حتى كان الرسول يبعد حتى لا يرى صلى الله عليه وسلم. أما الآن في البيوت يبقى الإنسان يغلق الباب عليه ويبتعد عن إيه حتى لا يرى. عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا ذهب المذهب أبعد يعني ذهب بعين، في رواية كان حتى لا يرى. الأمر الثاني ألا يتخلى في الطرق والظلال والموارد. الطرق والظلال في الشارع، في مكان الناس بتجتمع تحته، تحت ظل شجرة، تحت ظل حائط، مكان بيجتمعوا فيه. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا اتقوا اللعانين. لعانين طبعا اللي هم طبعا بيستحق صاحبهما اللعن. قالوا من لعانان يا رسول الله؟ قال أن يتخلى يعني يتغوط في طريق الناس أو في ظلهم. وكل اللي هيجه لعنة الله على مين؟ على من فعل هذا. يبقى لا يتغوط ولا يتغوط في ظل الناس ولا في مكان الناس بيجتمعوا فيه ولا في طريق الناس. يدخل في هذا الأمر اللعانين هذا إلقاء القاذورات والزبالة مثلا. يعني طب ما هذه برضه إيه؟ هذه برضه سبب لمن يعلم الإنسان يلقيها بالشارع، تحت السيارة، أمام الناس، في مكان الناس بتستضيف فيه. هذا طبعا الإنسان يتقي الله تبارك وتعالى. الأمر الثالث ألا يبول في الماء الراكد أو المستحم. استحمى بباله مثلا وعب الماء ولا حاجة، لا يبول في الماء الذي بيستحم فيه، أو إذا كان ماء راكد طبعا بعض البلاد من فضل الله تبارك وتعالى يعني عندنا مياه في بعض البلاد مثل اليمن مثلا. لو أخ ذهب هناك يقول لك يعني المياه هناك بيعيشوا على مياه الأمطار. ينزل المطر مثلا في يوم من أيام من السنة بيجتمع في مكان، هذا المكان بيتوضأ ويغتسل. ولا يجوز الإنسان أن يتبول في الماء الراكد. عن جابر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أنه نهى أن يبال في الماء الراكد. حديث صحيح مسلم. والعلماء قالوا بأنه يورث الشك. يقول في المستحم يورث هذا الأمر إيه؟ يورث عند الإنسان الشك، هل هو طاهر مش طاهر، هل هو هذا الوسواس الذي يكون عند الناس. الأمر الرابع جواز البول في الإناء أو الطست لمرض أو برد ونحو ذلك. عن أميمة بنت رقية رضي الله عنها قالت كان للنبي صلى الله عليه وسلم قدح من عيدان يبول فيه ويضعه تحت السرير. هذا قلنا إذا كان لبرد أو لمرض. لأن كان طبعا الحمامات كان زمان في خارج الليل، يبقى الإنسان يذهب بعيد، لكن هذا فيه مشقة. هو طبعا يذهب وإنسان مريض ولا في برد شديد. الأمر الخامس ألا يرفع ثوبه حتى يدنو من الأرض حتى لا تنكشف عورته. ولا يرفع الثوب قبل ما يدخل الخلاوة طبعا إيه بيشمر ولا ماشي في الشارع طبعا إيه يبقى إلا وقت ما قبل أن يدنو من الأرض. عندما ينزل ويهم بنزول في الأرض يبدأ في رفع ثيابه. لحديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد حاجة لا يرفع ثوبه حتى يدنو من الأرض. لا يرفع الثوب حتى يقترب يدنو من الأرض. بعد ذلك يا إخوة السادس أن يقول عند الدخول بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. متى يقول هذا الدعاء؟ طبعا إحنا يقول لك وقت الدعاء بعد ما يدخل، لا عند إرادة الدخول. يعني قاعد مثلا على كنبه ولا قاعد على كرسي وأردت أن تدخل تقول إيه؟ بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. تبدأ في الإيه؟ في الذهاب، ليس عند الدخول نفسه. الدخول الإيه؟ دخول الخلاء. بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث بالتسكين، ويجوز الخبث والخبائث. الخبث والخبائث هم ذكران الايه؟ ذكران الجن وإناثهم. وقيل هو كل شيء خبيث. قيل هو كل شيء خبيث. والسبب في الاستعاذة من الجن عند الدخول لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال ستر ما بين عورة بني آدم وأعين الجن أن يقول بسم الله. يعني الإنسان حتى لو بيتعرض عشان بغير ما لابسه بسم الله حتى لا يرى الجن زال الجن عورته.
ستر ما بين عورة بني آدم وعين الجن أن يقول بسم الله. الأمر السابع عدم استقبال القبلة. عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم الغائط فلا يستقبل القبلة ولا يوجه ظهره، شرقوا أو غربوا. ولا يستقبل القبلة ولا يستدبر الشر، حتى وإن كان القبلة في جهة القبلة قالوا ينحرف قليلا أو يسار، سيبقى مستقبلا أو مستدبرا للقبلة، والغاية طبعا مستقبلا لها. طبعا هذا قالوا لا يجوز بالأول. أيضا التحفظ من البول كي لا يصيب البدن والثياب. طبعا مسألة يا أخوة البول أو استقبال القبلة واستدبار هذه مسألة يعني فيها آراء كثيرة، ولكن الصحيح فيها أنه لا يجوز الاستقبال. ما الإنسان يعني لأن في أحاديث، كل الأحاديث التي تنهى عن الاستقبال إنما هي الرسول صلى الله عليه وسلم، إنما هي أحاديث أمر نطق بها النبي صلى الله عليه وسلم. لكن حديث إن هو أنها قالوا هذا في الخلاء، وإذا كان الإنسان في داخل بنيان، إنما هذا هو فعل ابن عمر. ولا يمكن أن تعارض فعل الصحابي بقول مين؟ قول النبي صلى الله عليه وسلم. لكن طبعا الأمر يعني إيه نقول برضه عشان ترى أنها مسألة خلافية بين العلماء. فالأفضل الإنسان يحاول تدريب لمسك جديد تراعي هذا، زي ما أنت بتراعي جيرانك وتشوف في بلكونة يمين وبلكونة شمال، تراعي ان انت في حتى لا تستقبل القبلة ولا تستدبره، حتى وان كان في البيت خروجا من الخلاف يبقى الإنسان ينحرف قليلا حتى لا يستقبل القبلة ولا يستدبره. أيضا يا أخوة من الآداب أيضا التحفظ من البول. التحفظ من البول كي لا يصيب البدن والثياب، والتغليظ من طرد غسله إذا أصاب البدن والثياب. وهذا طبعا هذا العنوان في صحيح ابن خزيمة. مر النبي صلى الله عليه وسلم بحائط من حيطان المدينة أو مكة، فسمع صوت إنسانين يعذبان في قبورهما، فقال: يعذبان وما يعذبان في كبير. ثم قال: بلى إنه لكبير، أما أحدهما فكان لا يستبرئ من بوله. يستبرئ من بوله؟ هو مريض. ده مين المريض؟ هو يستبرئ من بوله. ده الضرورات تبيح المحظورات، ده حاجة تانية. ده لما نوصل لبتوع لصلاة أصحاب الأعذار كل واحد معه عذر خلاص. لكن احنا بنقول الإنسان السليم الذي لا يتوقع ولا يستتر، وقالوا لا يستنزه يعني لا يستفرغ جهده. وذلك هو الإنسان لو بيستنجي مثلا بمنديل ولا حاجة بيرى ان البول بينقطع بعد فتره، كل ما يضع يرى في ايه؟ يرى نقط في الماء. كذلك تراعي هذا حتى وجود الانسان يستبرئ بالماء. وايضا الروايه الاخرى كان لا يتنزه من البول، لا يستتر من البول، لا يستتر يعني لا يتوقع. المباول اللي احنا ابتلينا بها في هذه الازمنه ربما يتبول فياتي رشاش البول يتطاير على الانسان مره اخرى، فلا يتقي منه ولا يتحرز منه. هذا ينبغي الإنسان أن يتحرز. لكن مريض هذا مريض له رخصة، حتى العلماء قالوا مريض سلس البول، وسلس البول ده هو مرض يعني الإنسان لا يتحكم في بوله. قالوا يتوضأ لكل صلاة، حتى لو نزل بعد ما توضأ خلاص يصلي ولا شيء عنه، بس يتوضأ لكل صلاة. بعد ذلك يا إخوة قال: أما أحدهم كان لا يستبرئ من بوله، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة. التاسع نعم احنا نحاول قدر الاستطاعة أن يتقيها، الأمر نعم صاحب العذر الأم يا شباب. لا اسمع بس لا يصح يؤم المصلين. لا يصح يؤم المصلين؟ لا يصح يؤم المصلين. والله ما فيش دليل انه لا يصح، يعني مش مشكله. يعني الدول بيجيله كده يوزعوا مش ده صاحب عذر. طيب صاحب عذر بس. الامر التاسع هو عدم الاستنجاء باليمين. عدم الاستنجاء من قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذا دخل احدكم الخلاء فلا يمس ذكره بيمينه. مس الذكر باليمين هذا عند قضاء الحاجه، يعني وقت البول
لكن مس الذكر باليمين في غير ذلك ده شيء أثم. لكن النهي امتى يا إخوة؟ في وقت قضاء الحاجة، هو بيتبول لا يمس ذكره لا يمس ذكره بيمينه وقت البول، لكن في إرادة الاستنجاء أو الزكاة هذا قد يجوز، لكن عند البول. بعد ذلك يا أخوة الاستنجاء بالماء. عن أنس بن مالك من آدابه كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج لحاجته أجيء أنا وغلام معنا إداوة، الإداوة دي إناء من جلد من ماء يستنجي به أي النبي صلى الله عليه وسلم. يبقى من آداب الأفضل يكون الاستنجاء بالماء. 11 إذا استجمر بالحجارة فلا يجعلها أقل من 3. تكلمنا في ذلك بالأمس. يستنجي بحجارة خلاص بخشب بأي شيء لا يقل عن 3. إن أراد أن يزيد عن ذلك يزيد بس تكون يكون 5 7 9 11. طيب بعد ذلك 12 عدم الاستنجاء بالروث أو العصر. لماذا بالروث أو العظم؟ حد كان في درس الأمس؟ لأن العظم طعام مين؟ طعام الجن، خلاص أخرج من الجن، والروث علف دوابهم. لأن أبو هريرة رضي الله عنه قال اتبعت النبي صلى الله عليه وسلم وخرج لحاجته فكان لا يلتفت فدنوت منه فقال أبغني أحجارا أستنفض بها أو نحوه ولا تأتيني بعظم ولا روث. خلاص فأتيت أحجار من طرف ثيابي فوضعتها إلى جنبه وأعرضت عنه فلما قضى أتبعته بهن. 13 عدم رد السلام عند قضاء الحاجة. من الآداب عدم رد السلام عند قضاء الحاجة. واحد قاعد في الحمامات ودخل واحد سلم على الناس اللي بتوضر، فطبعا هو قال لك ده السلام ده بكم حسنة؟ 30. مش 30 في 10 ب 300. مش الرسول لما رجل قال السلام عليكم قال 10، ورحمة الله قال 20، السلام عليكم قال 30. وده 30 في 10 ب 300. فقال لك طبعا الصبر حكيت لنا في الحمام فطبعا السلام هو دخل عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خلاص. وهذا طبعا ليس من الادب. عن ابن عمر رضي الله عنهما ان رجلا مر ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فسلم فلم يرد عليه. في روايه بعد ما فرغ من قوله سلم عليك ما سلمكم وقال اني لم اشاء ان ارد عليك وانا على غير طهاره او كان عندما كان الامر الرابع عشر ان يقول عند الخروج من الخلاء غفرانك، وده الوارد الصحيح، لكن الحمد لله الذي اذهب عنا الاذى وعافانا هذا كله ليس صحيحا. الصحيح ان يقول غفرانك. وطبعا لماذا استغفر يقول غفرانك؟ قالوا ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يذكر الله على جميع احيانه الا في وقت قضاء الحاجه، فكانه بيستغفر الله انه غفل عن ذكر الله فلم يذكر الله في هذا التوقيت. وقال العلماء ان ما في المعده انما هو يسكن البدن، فلما دخل الانسان الخلاء وتخلص منه بقي يا اخوتي في الله الذي يسقل الروح وهو الذنوب والمعاصي. فقال غفرانك يعني كما خففت عني ما في معدتي واثقل جسدي فخفف عني ما يسقل الروح من الذنوب والمعاصي والاثام، لذلك قال غفرانك. الامر الخامس عشر دلك اليد بالارض بعد الاستنجاء. عن ابي هريره رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قضى حاجته ثم استنجى من ثور ثم دلك يده بالارض. دلك يده بالارض عشان هذا قال العلماء استعمال الصابون ونحوه يجزئ عن ذلك، والنبي صلى الله عليه وسلم نظيف. ما كان النبي صلى الله عليه وسلم بعد ما يقوم ويقضي حاجته ويبقى لا، انما يده بالارض. لماذا؟ لان هذا بمثابه غسل يعني بالصابون. الصابون يجزئ عن عن ذلك، لكن ما لم يجد عنده تراب هذا النبي اخوه سترى كان النبي صلى الله عليه وسلم طيبا في كل احيانه، يحب الطيب يحب السواك. عندما يستنجي ماء ينظر ماذا يفعل، عندما يغتسل الرسول صلى الله عليه وسلم كيف يكون غسله صلى الله عليه واله وسلم. ايضا يا اخوه هل يجوز التبول قائما؟ هل يجوز ان يتبول قائما؟ لقد ورد عن عائشه رضي الله عنها قولها من حدثكم ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول قائما فلا تصدقوه، ما كان يقول الا قاعدا. هذا صحيح سنن النسائي. وما بدر عن عائشه رضي الله عنها نفي، وقد حدثت بما علمت، هي ما شافتش الرسول صلى الله عليه وسلم بال قائما ابدا، لكن ورد الاثبات من حديث حذيفه رضي الله عنه
وحدث بما علم. قال طبعا فنقدمه على قول عائشة رضي الله عنها يقول أتى النبي صلى الله عليه وسلم صباغة، الصباغة اللي هي المزبلة والكنائس والمكان ينظر فيه القمام، قوم فبال قائما، في الحديث البخاري ومسلم. واحنا دائما بنقول المثبت يقدم على النافي. وان هنا حذيفه عنده مزيد علم من عائشة ما رأت النبي خارج البيت، لما تحكم على ما رأته فيه ما رأته أمامه. يبقى هل يجوز الإنسان أن يبول قائما؟ نعم يجوز الإنسان أن يبول قائما. وقال الحافظ الفتح وقد ثبت عن عمر وعلي وزيد بن ثابت وغيرهم أنهم بالوا قياما، وهو دال على الجواز من غير كراهة إذا أمن الرشاش، رشاش البول يعني. والله أعلم. نقول الحافظ ابن حجر. بعد ذلك يا أخوة احنا انتهينا كده من آداب قضاء الحاجة. الموضوع الثاني في درس اليوم الوضوء. الوضوء يا إخوة بالضم الفعل. لما نقول وضوء بالضم يبقى الفعل. لما نقول وضوء بالفتح اللي هو الايه؟ الماء المستخدم فيه. يبقى فرق بين الاثنين. لما تقول وضوء يبقى المراد به ايه؟ المراد به فعل الوضوء. لما نقول وضوء أتيت النبي بوضوئه، وضوئه المية اللي بيتوضا بها النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قال الحافظ وهو مشتق من الوضاءة. الوضوء ده مشتق منين؟ من الوضاء، وسمي بذلك لأن المصلي يتنظف به فيصير وضيئا. شوف كده وجه واحد بيتوضا وبيصلي وواحد ما بيصليش، ترى سبحان الله الفرق ايه؟ الفرق واضح، فرق واضح يعني بين. ترى والله انت لو معك ابنك لا يصلي او شوف كده بدا يصلي سبحان الله يقدر عليه امور كده وبدا ايه؟ سمي وضوءا من الايه؟ من الوضاء. فضل الوضوء طبعا احاديث كثيره، لكن احنا اكتفينا بايه؟ واحنا كان ممكن الورقه نختصر في ورقتين فقط، لكن كما يعني عايزين نتعود ان كل حاجه يبقى بدليلها. وحتى لو كان دليل، لو ذكرنا دليل واحد، لان كل مساله من المسائل اللي ذكرناها دي في اكثر من دليل، لكن بنكتفي بذكر دليل واحد عشان تعرف الامر بدليله. ان احنا بنفعل كذا يعني في دليل كذا. خلاص يا اخوه. فضل الوضوء عن نعيم المجمري قال رقيت طبعا يعني صعدت مع ابي هريره رضي الله عنه على ظهر المسجد فتوضا، فقال اني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، اسمع شوف الحديث اللي فضل الوضوء، إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا. الغرة اللي هو اللمعة التي تكون في وجه الفرس. إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين، تحجيل بياض يكون في قوائم الفرس في يديه، في 3 قوائم من آثار الوضوء. وفي رواية فمن استطاع منكم أن يزيد غرته وتحجيله فليفعل. كان طبعا أبو هريرة كان يغسل يديه إلى الايه؟ يغسل إلى إبطيه ورجليه إلى ركبتيه. تردون عليه يوم القيامة. ولما سئل النبي صلى الله عليه وسلم كيف تعرف أمتك؟ قال إنكم تردون عليه يوم القيامة غر محجلين، وأخبر إن لو رجل له خيل بهم دهم ودخلت عليها خيل غر محجلة ألا يعرف خيله؟ لا يعرف. خلاص هذا يعرف خير غر محجلة بين خيلي بهم دهم سوداء تماما يعرف. يبقى كيف يعرفه كان النبي صلى الله عليه وسلم؟ فبالتالي اللي بيصليش ده ما يعرفوش، طالما انه لا يتوضا يبقى ولا يصلي. بعد ذلك يقول عن ابي مالك الاشعري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الطهور شطر الايمان. نصف الطهور شطر الايمان. الوضوء يا اخوه شرط من شروط الصلاه. قال تعالى يا ايها الذين امنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم ايديكم من المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين. عن ابي هريره رضي الله عنه قال لا تقبل صلاه من احدث حتى يتوضا. الحديث متفق عليه. لا تقبل صلاه من احدث حتى يتوضا. قال رجل من حضرموت لابي هريره وقال لا تقبل صلاه من احدث. قال ما الحدث؟ الرجل بيسال ابو هريره ما الحدث؟ قال ابو هريره فساء او ضراب. لما الحدث قال فساء او ضراب. فرائض الوضوء. يبقى احنا اتكلمنا عن الوضوء تعريفه، كنا من الوضاء وذكرنا فضله، ونبدا الحديث عن فرائض الوضوء. اول امر من فرائض الوضوء النيه. النيه فرض من فرائض
وفرض من فرائض كل العبادات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والنية القصد والعزم، قصد وعزم هو يتوضأ محلها القلب، التلفظ بها بدعة. يبقى يجي يتوضأ بسم الله نوى الوضوء خلاص عشان نصلي العصر في مسجد الحق هو الشيخ ولا فلان، هذا كله بدعة. ليه؟ فما الذي أخرجك؟ ليه دخلت أنت على المرة؟ هذا خلاص العزم بلا شيء. فدخلت تعمل ايه في المرة هنا؟ تتوضأ. هذا بس القصد، بس ليه؟ القصد فعل الشيء. ولذلك الأمر أبسط مما تتخيل. مش لازم تقول أنا موت شك في نفسك، لا. ليه اللي جابك؟ إيه نزلك البيت وأنت بعد الصلاة؟ مش لازم تقول وقت تقف في الصلاة تاني. يبقى أول حاجة النية. الأمر الثاني التسمية. بسم الله، قول النبي صلى الله عليه وسلم لا صلاة لمن لا وضوء له ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. لا صلاة لمن لا وضوء له ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. العلماء قالوا لا صلاة لمن لا وضوء له، لا صلاة صحيحة إلا بوضوء، ولا وضوء صحيح إلا بتسمية. ما هو ده المفهوم من الحديث. طيب يا أخوة اللي بينسى خلاص عفى الله عما سلف، لو نسي يجوز عنه خلاص. طيب الأمور القديمة اللي احنا كنا برضه عفى الله عنها. طب ما أتى من الأمر بنحاول ان احنا، طب أنا بتوضى في الحمام سمي في نفسي. سمي في إيه؟ سمي في نفسي. بس لازم تحرك لسانك وشفتيك. لسانك وإيه؟ وشفتيك. نعم. وش يسمي في نفسه يعني كده قاعد ساكت كده ونوع زي ما نسميه؟ لا. بعد كده ياخد النية والتسمية، المضمضة والاستنشاق والاستنثار مرة واحدة. المضمضة والاستنشاق والاستنثار مرة واحدة. على قيد ابن صبرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا توضأت فمضمض. أمره توضأت فمضمض. هذا فعل أمر، والأمر يفيد الايه؟ الوجوب إلا لقرينة تصرفه. وقال الله عز وجل قال فاغسلوا وجوهكم. طب الفم ده منين؟ الوجه. الأنف منين؟ من الوجه. فقالوا المضمضة والاستنشاق واجبة. كيفية المضمضة؟ قالوا إدخال الماء في الفم، مجه ثم طرحه. استنشاق جذب الماء في الأنف، يستقبل يكون بلاد اليمنى ويستقبل يكون بلاد الايه؟ بلاد اليسرى. يبقى جذب الماء في الأنف والاستنثار طرحه من الايه؟ طرحه من الأنف. لكن نغسل بقنا كده للفوق ايه؟ كده تمضمض. لا، السمنه مضمضه ازاي؟ دخل ماء في الفم وانجم ثم بعد ذلك تطرحه. بعد ذلك الامر الرابع غسل الوجه مرة واحدة. طبعا الوجه يخفى له حدود في الغسل. تغسل الوجه منين؟ قالوا من منبت الشعر المعتاد. لازم تقول المعتاد دي. سويت منبت الشعر من اصبع ابدا من هنا. خلاص؟ تقول طبعا لو فيش شعر خالص ابدا من فين؟ مش عارف يجيب من هنا، مفيش شعر خالص. طيب يبقى منبت الشعر المعتاد. لو الانسان عنده غرة الشعر من هنا مثلا بادئ يبدا من هنا ويقول لك منبت الشعر المعتاد الطبيعي اللي عند الانسان الى مين؟ فين اسفل الذقن ده؟ اهو كده. اسفل الذقن ومن شحمة الاذن الى شحمة الاذن. يبقى حد الوجه طولا وعرضا. بعض الناس بيغسل فبينسى الجزئيه اللي هنا ليه؟ اللي في جوانب الوجه. نعم. السامع. مش لحية. مش لحية؟ نعم. اللحية مش تبع الوجه، هو الوجه. اللحية تبع ايه؟ تبع اللحية تبع وهناخد اللحية برضه في التخليل. لكن نقول خلينا حد الوجه من هنا لهنا. لأسفل. ومن شحمة الأذن إلى شحمة الأذن. مش في المكان اللي احنا هو التفاحة هو آخر ايه؟ آخر وجه. منبت الشعر إلى الشعر المعتاد إلى أسفل الذقن، ومن شحمة الأذن إلى شحمة الأذن. لازم بقى يستوعب كل هذا الجزء. بعد ذلك تخليل اللحية. حديث أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا توضأ أخذ كفا من ماء فأدخله تحت حنكه فخلل به لحيته وقال يقول ليه تخليل اللحية؟ قال هكذا أمرني ربي. الأمر يقتضي هكذا أمرني ربي. قالوا اللحية إذا كانت خفيفة إذا كانت خفيفة تغسل.
تخلل. كيف الفرق بين الاثنين؟ واحده ترى البشره من تحتها والاخرى لا ترى البشره من تحتها. بعد ما يتوضا ياخذ كفا من ماء يضعه تحت تحت حنكه يخلل به الحيض. السادس غسل اليدين الى المرفقين. احنا اخوه المرفقين، المرفق ده فين؟ بيسموه كوع. احنا معانا اول جزء في الايد ده هنا، ده اسمه ايه؟ الرصغاي. اخر كفه الايد اسمه العظمين دول اللي بالجنب اسمه ايه؟ الرصغاي. المفصل الذي بعده الذي بين العضد والساعد، الجزء ده العضد وده الساعد. المفصل الذي بين العضد والساعد ده هو الايه؟ المرفق اللي احنا بنسميه كوع. بنسميه كوع، هذا خطا تسميته كوع. الكوع اللي هو ايه؟ العظم الذي يلي ابهام اليد. الذي يلي ابهام اليد اسمه كوع. والبوع العظم الذي يلي ابهام الرجل. يبقى شيء عرفت بوعك من بوعك ولا كنت لا يعرف بوعه من بوعه من بوعه مثلا. خلاص؟ يبقى عشان تعرف يبقى فين المرفق؟ وايديكم من المرافق. المرفق اللي احنا بنقول عليه كوع، المفصل الذي بين العضد والساعد. خلاص يا اخوان؟ طيب المنكب فين؟ اللي هو ايه؟ المفصل الذي بين الكتف ومين؟ والعضد. خلاص؟ اسمه المنكب. اخذ منكبين، العظمين اللي بين الايه؟ اللي بين الكتف وبين الايه؟ وبين العظم. خلاص يا اخوان؟ طيب يبقى المفصل الذي بين العظم والساعد اللي هو ايه؟ المرفق. المرفق لابد يغسل. لو كان الانسان مقطوع اليد، لو مقطوع مثلا قبل المرفق بجزء قليل يبقى يغسل الجزء القليل الموجود. طب لو القطع بعد المرفق يسقط عنه الغسل. يسقط عنه ليه؟ غسل اليد. خلاص يا اخوان؟ يبقى غسل اليدين الى المرفقين. بعد كده مسح الراس مره واحده. بمسح الراس فرض لكن مره واحده. بعد ذلك الثامن مسح الاذنين مره واحده. الحديث الاذنان من الراس. الحديث الصحيح الاذنان من الراس. امسحوا برؤوسكم. الرسول قال الاذنان من ايه؟ من الراس. بعد ذلك يجب غسل الرجلين الى الكعبين مره واحده. الكعبين اللي هم ايه؟ طبعا احنا في الرجل اللي بيضربوا الكوره بالكعب مش كعب اسمه عقب. الكعبين هم العظمان الناتئان في الرجل. خلاص العظمان الناتئان فين؟ الناتئان في الرجل. دول هم الايه؟ هم ورجلكم الى الكعبين. دول هم الكعبين. دول اللي هم ايه؟ الكعبين. دول الغسل يتجاوز اليه برضه الكعبين. طبعا دليل وجوب هذه الاعضاء الخمسه. يا ايها الذين امنوا اذا قمتم من الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم من المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين. العاشر تخليل اصابع اليدين والرجلين. وهذا ايه؟ هذا ركن اركان ايه؟ لقول النبي صلى الله عليه وسلم اذا توضأت فخلخل اصابع يديك ورجليك. قل فخلخل خلاص او فخلل اصابع يديك ورجليك. وهذا طبعا فخلل هذا امر من النبي صلى الله عليه وسلم. الحادي عشر الموالاة في الوضوء. الموالاة يغسل أعضاء متوالية. يعني مثلا ما يقولش والله غسل إيد مثلا ويجي واحد صاحبه نادى عليه فنزل يكلمه وقعد يكلمه طبعا ساعة وبعد كده إيه؟ جاء لك أكمل. لا الموالاة في غسل في غسل الأعضاء حتى لا تجف الأعضاء. طبعا وقال واختلف فيها على أقوال الراجح فيها الوجوب إلا إذا تركت بعذر. إذا تركت الميت بعذر. الثاني عشر التيامن، وهو بدء بغسل اليمين من اليدين والرجلين وذلك العموم ما ورد في التيامن لقوله صلى الله عليه وسلم إذا لبستم وإذا توضأتم فابدأوا بأيمانكم. إذا لبستم الشيء يبدأ بمين؟ باليمين. إذا توضأت فابدأ بالإيه؟ فابدأ باليمين. وكلمة فابدأوا هذا أمر من الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. بعد ذلك يا أخوة الثالث عشر الدلك لمن كان ذا شعر. في شعر في يديه وفي أعضائه. وطبعا ده بيسموه في اللغة بيسموه الشعران. الذي كثير ليه؟ الذي كثير الشعر. هذا الدلك بالنسبة إليه إنما هو فرض واجب. لأن هذا الشعر فرق قد يحول بينه وبين وصول الماء إلى مين؟ إلى الأعضاء. يبقى دي اللي احنا كلنا ذكرناه ده فرائض الوضوء. بعد كده سنن الوضوء. أول أمر من سنن الوضوء السواك. قول النبي صلى الله عليه وسلم لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء. يبقى أول أمر من السنن سواك. شغلت كيف يا محمد؟ قبل ولا بعد؟ الأمر الثاني
احنا بنقول احنا عشان السنه ياتي بالله، لكن غسل الاسنان يغسلها قبل ما يصحى من النوم قبل ما ينام. احنا عشان نصيب السنه ياتي بالايه؟ لذلك العلماء قالوا ما فيش عود يعني ياتي بدل من السواك. بيجي مثلا عود قرنفل مش عارف ايه، نبقى لا احنا بنقول الغسل انما هو ايه؟ انما هو السواك. قبل الوضوء ولا بعد الوضوء؟ قبل هناخد دلوقتي هقول لك صفه الوضوء بس ما نمشي عنها. الثاني غسل الكفين في اول الوضوء. غسل الكفين حكمه سنه. ان شاء الله في الاختبار هجيب لك اقول لك بعض الحاجات اللي اقول غسل الكفين تقول لي فرض، تبقى عرفت ان انت كنت نايم ساعتها تقول ايه؟ تعرف ان كان ايه؟ ان كان الانسان كان في اخرته سنه من النوم. فلازم تعرف السنن، تفرق بين السنن والايه؟ والفرائض. الثالث الدلك لمن لم يكن له شعر طويل كثير. الدلك احنا قلنا لمن له شعر حكمه ايه؟ فرض. طيب الدلك لمن لم يكن له شعر طويل كثير عشان رجوله في الاثنين ورا بعض وتقول دي سنه وده ايه؟ ودي فرض. دي سنه وهذه الاخرى فرض. بعد الرابع تثليث الغسل. تثليث الغسل. السنه تغسل ايه؟ تغسل ثلاثه. وفي عده احاديث منها ما رواه عمران مولى عثمان انه راى عثمان بن عفان دعا باناء فافرغ في كفيه ثلاث مرار فغسلهما. وطبعا وذكر برضه كل بقيه اعضائه غسل ثلاثه. السنه دي ثلاثه. وقد ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه توضا مرتين. توضا مرتين لحديث عبد الله بن زيد رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم توضا مرتين يعني لكل عضو. وورد ايضا عن ابي هريره رضي الله عنه او ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في الوضوء مرة كما في حديث ابن عباس قال توضا النبي صلى الله عليه وسلم مرة كما صح عن النبي صلى الله عليه وسلم غسل بعض اعضائه مرتين وبعضها ثلاثه كما في حديث عمرو بن يحيى عن ابيه ان رجلا قال لعبد الله بن زيد وهو جد عبد الله بن يحيى ان تستطيع ان تريني كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضا. كنت حدث السلف يعني مسلم يا اخوه 60 سنه مش عارف يغتسل ولا عارف يتوضا ولا درس حتى قعد في مجلس واحد علم عشان يتعلم ازاي يتوضا. بيقولوا تريد وضوء النبي كان بيتوضا ازاي؟ ما الرسول قال من توضا نحو وضوئي هذا. انت تعرف وضوء النبي ازاي الا ان نتعلم؟ الرسول صلى الله عليه وسلم قال له صلي فانك لم تصلي وقال صلوا كما رايتموني. احنا شفنا الرسول ده لازم نتعلم انه كان بيصلي ازاي. في الحج قال خذوا عني مناسككم. يبقى هذه الامور ليست يا اخوه المجالس هذه اللي انت بتجلس كده، لا هذا واجب عليه. يتعلم المرء ما تصح به عقيدته اولا وبعد كده يتعلم ما تصح به عبادته. زي يتوضا يغتسل. واحد اخر بيقول لك 60 سنه لا يحسن الغسل. ده بيقول ربنا سبحانه وتعالى انت تحسن ان انت تاكل وتشرب وتحسن جمع الماء وتحسن العمل والعبادات. فطبعا قال أتستطيع أن تريني كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضا؟ فقال عبد الله بن زيد نعم. فدعا بماء فأفرغ على يديه فغسل مرتين ثم مضمض واستنثر ثلاثة ثم غسل وجهه ثلاثة ثم غسل يديه مرتين إلى المرفقين ثم مسح رأسه بيديه فأقبل بهما وأدبر. بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه ثم ردهما إلى المكان الذي بدأ منه ثم غسل رجليه. يعني ينفع تغسل مرة مرتين وثلاثة وممكن تخلي عضو اثنين وعضو ثلاثة. هذا كله ايه؟ هذا كله جائز وكله وردت به السنة. الأمر الرابع الدعاء بعده. من سنن الوضوء الدعاء بعد الوضوء. طبعا الرسول صلى الله عليه وسلم قال ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة 8 يدخل من أيها شاء. هذه رواية مسلم عند الترمذي اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. يدعو الدعاء لكن لا يرفع يديه. بعض الناس اول ما يخلص يجي رافع ايده سبحان الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان اللهم اجعلني من التوابين ويرفع يده كده ايه في لا انما هو الدعاء فقط. لم يرد يا اخوه في الوضوء الا التسميه في اوله والدعاء في اخره. لكن كل اللي ورد ده احنا هناخد برضه بعض المحظورات. اول ما يبدا ايده اللهم اعطيني كتابي بيمينه. يغسل يد الشمال اللهم لا تعطيني الكتاب بالشمال. يغسل رجليه اللهم ثبت قدمي على الصراط. يغسل راسه اللهم مش عارف كل حاجه عملها دي
وقعد نقول يا اخوان ما في ذكر في الوضوء الا التسميه في الاول والدعاء فين؟ والدعاء في الاخر. طيب زمزم حكمها ايه؟ بدعه. ما ورد ان انت تقول واحد تدعي له بعد الايه؟ بعد الاذان والناس لو دعوت له، لكن ده الناس بتعتاد اصبحت ايه؟ اصبحت عاده، وبعد ما يصلوا له حرام تاني يقول له ايه؟ حرام. يقول له ده يا شيخ انا بدعي له، ده ما بدعيلوش، ده بدعي له بغلص. هذا اصبحت ايه؟ زي السلام برضه بعد الايه؟ بعد الصلاه. هل النبي فعله والصحابه فعلوه؟ ولذلك كل ما لم يفعله رسول الله فلا تفعله. وربنا هيسالك يوم القيامه انت ما عملتش كده؟ الرسول قال وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ولو كان خير لدلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه. بعد كده الخامس صلاه ركعتين بعد من السنن. الرسول ركعتين سنه الوضوء. بعد ما تتوضا تصلي ايه؟ الوضوء ركعتين. لحديث ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لبلال عند صلاه الفجر: يا بلال حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام، فإني سمعت دفا. الدف هو الحركة والسير اللين. إني سمعت دفا عليك بين يدي في الجنة. العمل اللي أنت عملته؟ قال ما عملت عملا أرجى عندي أني لم أتطهر طهورا من ليل من ساعة ليل أو نهار إلا صليت بذلك الطهور ما كتب لي أن أصلي. والحديث في البخاري ومسلم. يبقى دي الأمور اللي هي إيه؟ سنن الوضوء. ما يجب له الوضوء. إيه الأمور اللي توجب على الإنسان إن هو يتوضأ؟ أول أمر الصلاة سواء كانت فرضا أو نفلا. صلي يجب عليك إن أنت إيه؟ يجب عليك أن تتوضأ. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم من المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. قوله صلى الله عليه وسلم: لا تقبل صلاة من أحدث حتى يتوضأ. يبقى رب تصلي بحكم الوضوء يبقى واجب عليه. الأمر الثاني الطواف بالبيت يجب له الوضوء، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: الطواف بالبيت صلاة إلا أن الله أباح فيه الكلام. طواف البيت صلاة يجب له، ما يجب لمين؟ الصلاة لابد يكون إنسان طاهر. الأمر أيضا إخوة في الله دي بعد الأمور التي يجب لها الوضوء. الأمور التي يستحب لها الوضوء. الوضوء يجب للصلاة وللطواف بالبيت. الأمور التي يستحب لها الوضوء مستحب. الأمر الأول عند ذكر الله عز وجل. ذكر الله عز وجل. بقول النبي صلى الله عليه وسلم: رجل أتى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول تسلم عليه فلم يرد عليه حتى توضأ، ثم اعتذر إليه فقال: إني كرهت أن أذكر الله إلا على طهر أو على طهارة. فهو العلماء قالوا يجوز ذكر الله الإنسان يكون مستحب أن يكون الإنسان على طهارة. هذا الأكمل في العبادة. هذا يستحب، لكن أنا أقول بأنه إيه؟ بأنه واجب. الرجل سلم على النبي صلى الله عليه وسلم رد عليه إمتى؟ بعد ما انتهى من الوضوء. أشهد أن أذكر الله إلا على طهر. من الأمور أيضا التي يستحب لها الوضوء عند كل صلاة. يستحب للإنسان مستحب ليس واجبا عليه. الأفضل أن أنت تتوضأ لكل صلاة. أبي هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم عند كل صلاة بوضوء ومع كل وضوء بسواك. لكن شوف رحمة الرسول بالأمة وشفقة النبي على الأمة، لم يأخذ بها، لكن يقول هذا الحكم بأنه مستحب لكلمة لولا أن أشق على أمتي. الأمر الثالث الوضوء عند كل حدث. الأحاديث بتيجي ساعات كده ملخبطة مع بعض. ليه ملخبطة؟ يعني هقول فيش لخبطة، عمرها ما تلخبط. لا كلها من مشكلة واحدة. اتفضل. لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالصلاة عند كل صلاة. وضوء السواك. السواك عند كل صلاة. أنت قلت دلوقتي يا جماعة. نعم. أنت قلت كده. إنه إيه؟ الحديث اللي احنا خدناه عن نفسنا لولا ان اشق على امتي لامرتهم بالسواك عند. نعم. انت قلت كده دلوقتي. الحديث هو نفس الحديث ده عن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لولا ان اشق على امتي لامرتهم عند كل صلاه بوضوء وعند كل وضوء بسواك. صحيح الترغيب والترهيب
رقم 193. نقول في حديث آخر، نعم يكون في حديث آخر ذكر السواك عند كل، لكن هذا الحديث اللي احنا ذكرناه هو حديث صحيح إن شاء الله. خلاص؟ واحنا كل حاجة إن شاء الله هتلاقوا كل ورق معاكم ما في حديث واحد مش مخرج. والحديث اللي هتلاقيه مش مخرج أقول إن احنا شرحناه في ذكرنا تخريجه بإيه؟ في الدرس اللي قبله. ذكرنا في الدرس الذي إيه؟ في الدرس الذي قبله. دفن عليه يا شيخ. بعد كده بالله الموضوع طويل واحنا بالامس اخرنا الاخوه، احنا ننتهي بس. طب ايه احنا محتاجين الحاجات دي عن اي حاجه؟ ما احنا محتاجينها بس احنا مرتبطين، احنا قلنا عايزين دوره تبقى مكثفه بحيث ان احنا يعني ننتهي كتاب الطهاره في 5 محاضرات. فاحنا يعني رجاء ان احنا ماشيين كويس كده لغايه النهارده، مش عايزين نعمل ايه عليه. بعد كده يا اخوه الوضوء عند كل حدث لحديث بريدة بن حصين قال أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم فدعا بلال فقال حدثنا عن حديث إيه؟ حديث بلال. وده احنا قلنا يستحب ليه؟ يستحب الوضوء لكل صلاة، لكل إيه؟ لكل عند كل حدث. ما أحدثت بالليل إلا توضأت، وما توضأت إلا صليت. يبقى الحديث إن هو كل ما يتوضأ بيصلي، كل ما يحدث بيتوضأ. يبقى نقول هذا مستحب ان هو عند كل حدث ان هو يتوضا. ونذكر بعض الاخوه كان بيقول ان والده يعني وصاه وصيه، فقال له ان لا تخرج من البيت الا وانت على وضوء. فكان بيقول والله وان هو بلغ يعني حوالي 70 سنه واكثر من 70 عاما، هو طبعا ياخذ بوصيه والده، بوصيه ايه؟ والده. يقول والله يمكن يتوضا في اليوم 15 مره. لما نقول هذا من السنه الانسان ايه؟ يبقى دائم طاهر دائم وابدا يكون على وضوء، يكون على ايه؟ يكون على وضوء. لكن هذا مستحب. انت في مشقه، ولو في واحد يقول لو كان الامر بالنسبه لواحد يعني يقول لك والله لا يستطيع ان يتحمل عند السكر ولا كل شويه نقول هذا الامر الذي يستحب. هذا يستحب. الامر الرابع الوضوء من حمل الميت. وضوء من حمل الميت وقوله صلى الله عليه وسلم من غسل ميتا فليغتسل ومن حمله فليتوضا. وان ورد احاديث اخرى تذكر الامر انما هو الاستحباب وليس الوجوب. الامر الخامس الوضوء للجنب اذا نام دون اغتسال. جنب اذا اراد جامع زوجته اراد ان ينام دون ان يغتسل يستحب له الوضوء. عن ابي سلمة قال سالت عائشه أكان النبي صلى الله عليه وسلم يرقد وهو جنب؟ قالت نعم ويتوضا. لكن يا اخوه ورد احاديث ان الرسول صلى الله عليه وسلم كان يجامع وينام دون ان يتوضا، واحاديث انه كان يجامع ثم يغتسل وينام بعد الغسل، فحديث انه كان يتوضا ثم هذا كله ورد في السنه. يبقى كلها امور وردت في السنه، لا نقول فيها نعم لا يصلي به. يعني هذا وضوء قالوا هذا موضوع يعني حفظ من الشيطان، لكن ليس وضوء ان يصح به. بعد كده يا اخوه الوضوء للجنب اذا اراد الاكل، يعني اذا جامع واراد ان ياكل المستحب له قبل ان ياكل هو ان يتوضا. عن عائشه رضي الله عنها كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا كان جنبا واراد ان ياكل او ينام توضا وضوءه للصلاه. حديث في صحيح مسلم. ايضا المعاونه للجماع، جامع زوجته واراد ان يجمع مره اخرى يستحب له ان يتوضا. عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اتى احدكم اهله ثم اراد ان يعود فليتوضا. حديث صحيح مسلم. الوضوء من القيد، حديث معتاد بن ابي طلحه ابي الدرداء ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فافطر فتوضا فلقيت قائلا عن معتاد بن ابي طلحه ثوبان في مسجد دمشق فذكرت له فقال ثوبان صدق ابو الدرداء انا صببت له وضوءه بالنبي صلى الله عليه واله وسلم. الحديث في صحيح سنن الترمذي. التاسع الوضوء من اكل ما مسته النار. شيء الاستحباب، متوضي وشربت شاي دي مسته النار ولا لا؟ مسته النار. اكلت طعام مطبوخ مسخن هذا قال كله ايه؟ ويستحب له الوضوء. وقد دل على وجوب الوضوء ما روته عائشه رضي الله عنها
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال توضأوا مما مست النار. الحديث فين؟ في صحيح مسلم. توضأوا مما مست النار، لا وجوب. طب ليه يصرف على الوجوب؟ يعني بعد لازم الفضل. احنا قلنا الاستحباب، ده الحديث ده يدل على الوجوب. ايه اللي يصرف على الوجوب؟ لازم قرين. ثم أورد أهل العلم ما ينسخ هذا، كما في حديث عمر بن أمية أن أباه عمرو بن أمية أخبره أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يجتز، يعني يقطع من كتف شاة في يده، فدعي إلى الصلاة فألقاها والسكين التي يجتز بها ثم قام فصلى ولم يتوضأ. والحديث البخاري ومسلم. وقال جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال كان آخر الأمرين من رسول الله صلى الله عليه وسلم ترك الوضوء مما غيرت النار. يبقى هذا يحمل على مين؟ قلنا يحمل على الاستحباب ولكن ليس على الوجوب. يعني لو أكلت حاجة نسيتها الله تصلي عادي مش، لكن احنا بنقول هذا مستحب ليس واجبا. الأمر العاشر عند النوم، حديث البراء بن عازب رحمه الله قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة. سيدنا البراء ينام على مين؟ ينام على وضوءك للصلاة، مضجع على شقك الأيمن، ثم قل اللهم أسلمت وجهي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت، فإن مت من ليلتك فأنت على الفطرة واجعلهن آخر ما تتكلم به. قالت فرددتها على النبي صلى الله عليه وسلم، بردد الكلام على الرسول صلى الله عليه وسلم. فلما بلغت اللهم آمنت بكتابك الذي أنزلت قلت ورسولك الذي أرسلت، إنما هو نبيك الذي أرسلت، وبالوصل قال ورسولك الذي وبدأ نبيك وضع مكانها رسولا، عشان ترى أن العبادات توقيفية زي ما قال لك الرسول صلى الله عليه وسلم. خلاص قال لا ونبيك الذي أرسلت. كل نبي بيقول له لا وردوا وبيحفظوا، ما تجيش تقول التسبيحات 33 خليها 34 خليها 35. طب اذكر ذكر تحاول تلتزم بما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم. دي اخر طبعا الامور دي احنا قلنا يستحب لها الوضوء. بعد كده نواقض الوضوء. ايه الاشياء اللي تنقض الوضوء؟ الامر الاول ما خرج من السبيلين، القبل والدبر، من بول او مدي او مني او غائط او ريح. الدليل ان البول ينقض او جاء احد منكم من الغائط، البول الغائط وجاء احد منكم من الغائط. الحديث صفوان بن عسال رضي الله عنه قال كان يأمرنا اذا كنا في سفر او مسافرين ان ننزع خفافنا ثلاثة أيام ولياليهن إلا من جنابة، لكن من غائط وبول ونوم. يبقى اللي بينقض ايه؟ ينقض ناقض، يعني معنى ناقض يعني ايه؟ مفسد. يفسد ليه؟ يفسد الوضوء. أول حاجة البول والغائط. الأمر الثاني البول والغائط طبعا من الايه؟ القبل والدبر والمزي والمني والوادي. طب بعد كده يا اخوان الامر الثاني اما الريح فلقوله صلى الله عليه وسلم لا يقبل الله صلاه احدكم اذا احدث حتى يتوضا. الرجل من حضرموت سال ابو هريره ما الحدث؟ قال فساء او ضرر. اما المزي فلحديث علي رضي الله عنه كنت رجلا مزاء فامرت رجلا ان يسال النبي صلى الله عليه وسلم عن مكانه ابنتي فسال فقال توضا واغسل ذكرك. اما المني في الحديث المتقدم قال من المني الغسل، فلما يجب الغسل يبقى نقض ايه؟ نقضوا نتحدث أكثر. الأمر الثاني يبقى أول أمر يا إخوة ما خرج من طوب البول أو الغائط أو المزي أو المني أو كل هذا كله أو الواجب كلنا نقضه. الأمر الثاني زوال العقل بجنون أو إغماء أو نحوه، لأنه أبلغ من إيه؟ أبلغ من النوم. من النوم ينقض الوضوء، فبالك المجنون النوم ده نام هيستيقظ زي ما قلت غاب عقله ده خالص إذا كان مجنون أو إيه أو نحوه. الثالث مس الفرج بشهوة، وهذه طبعا مسألة خلافية بين العلماء. منهم من قال مس الذكر بشهوة بدون شهوة، ومنهم من قال بأن مس بشهوة. وهذا طبعا الكلام احنا قلنا ايه وجمع شيخ الإسلام بين حديث بصرة وحديث طلق. حديث بصرة بنت صفوان إذا مس أحدكم ذكره فليتوضأ. حديث صفوان إذا أفضى أحدكم حديث طلق بن علي النبي صلى الله عليه وسلم مس الرجل ذكره بعدما توضأ قال
وهل هو إلا بضعة منك أو بضعة منك؟ يبقى هذا في حديث أثبت أنه ينقض. حديث آخر الشيخ الإسلام ابن تيمية ماذا قال؟ قال وفق بين الجمع بين الحديثين. قال حديث الأسرة وحديث قلب رضي الله عنه يحمل الأول على المس بشهوة والآخر على المس بلا شهوة. وقوله صلى الله عليه وسلم هل هو إلا بضعة منك يشعر بهذا فحين يكون مس الفرج كأي جزء آخر من البدن فإنه لا ينقض إليه. ولكن مسألة قلنا خلاف كان مطبق، ولكن هذا ذكرت في رأي الشيخ الإسلام في الجمع بين الحديثين. الأمر الرابع أكل لحم الإبل يوم نعقد ليه؟ نعقد الإبل. تأكل لحم جملي تعمل ايه؟ تتوضا بعدها. استحباب ولا وجوب؟ وجوب. جابر بن سمرة أن رجل سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أتوضأ من لحوم الغنم؟ قال إن شئت فتوضأ إن شئت فلا تتوضأ. قال أتوضأ من لحوم الإبل؟ قال نعم فتوضأ من لحوم الإبل. قال أصلي في مرابض الغنم؟ قال نعم. أصلي في مبارك الإبل؟ قال لا. الحديث في صحيح مسلم. يبقى الوضوء من أكل لحم ليه؟ لحم الإبل. خلاص اللحم بس كل وشرب لبن؟ لا والله. خلاص أكل مرض؟ لماذا ليه توضأ؟ أكل اللحم. خلاص. طيب لو أكل الكبد؟ لحم برضه يعتبر لحم. خلاص يا اخوان. طيب بعد ذلك الامر الخامس النوم. اختلف طبعا العلماء في مساله النوم. قال لك النوم ينقض، اخر قال النوم لا ينقض، النوم ان كان مستغرق ينقض، ان كان غير مستغرق لا ينقض. فطبعا لكن اقول لك كده كلام الشيخ الألباني في هذه المساله. قال فاذا هم. قال الخطابي في غريب الحديث وحقيقه النوم هو الغشيه الثقيله التي تهجم على القلب فتقطعه عن معرفه الامور الظاهره، والناعس هو الذي رهقه ثقل فقطعه عن معرفة الأحوال الباطنة. ومعرفة هذه الحقيقة من الفرق بين النوم والنعاس تزول إشكالات كثيرة ويتأكد القول بأن النوم ناقض مطلقا. الفرق بين النوم والنعاس قاعد كده صعب كده ويقوم بعدها لكن واحد تاني نام. سمعت طبعا انت شغال بيعزف خلاص. فطبعا ده تقول المقصود انما العين وكاء ليه؟ السهر. وكاء السهر يعني ان هي الانسان متحكم في ما يخرج منه اذا كان متنبه مستيقظ. لكن لو نام ربما لا يشعر ما يخرج به. طبعا بعض العلماء لك لازم يكون متمكن من المقعده وما دخل المقعده. لو متمكن من المقعده لا يخرج منه ريح. لا يخرج. وحتى لو كان متمكن ليه؟ المقعده من الارض. بعد ذلك يا اخوان بعض أمور تظن أنها تنقض الوضوء وليست كذلك. في أمور الناس بتفتكر أنها تنقض الوضوء وليست لا تنقض الوضوء. الأمر الأول مس الفرج بلا شهوة كما تقدم ومسألة خلافية. وأن مس الذكر في الفرج المرأة تمس فرجها مثلا هل هو ينقض ولا لا؟ وأن هذه المسألة الشيخ سبق إذا كان بشهوة أو بغير فرق بينهم. الأمر الثاني لمس المرأة إن لم ينزل منه شيء. وفي أحاديث منها ما روته عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قبلها ولم يتوضأ. بعض الناس يقول مجرد ما يلبس مرأة يقول لك خلاص وضوء نقض. لا، مس المرأة لا ينقض الوضوء. مس المرأة الأجنبية حرام. شوف لن يطعن أحدكم بمخيط في رأس مخيط الإبرة الكبيرة اللي هو خلاص. خير له أن يمس امرأة لا تحل له. طب هذا هو الأمر الشديد في هذا. نقول بأنه حرام، لكن هل المس ينقض؟ لا ينقض. لو قبل امرأته ومتوضئ الرسول قبل نساءه وصلى ولم يتوضأ. لكن لو خرج منه شيء أمسى غسل المسجد ناقض ولا مش ناقض؟ لسه قدم المسجد ناقض. الأمر الثالث خروج الدم بجرح أو حجام ونحو ذلك. هل خروج الدم ينقض؟ لا ينقض الوضوء. يحتجم أصاب جرح سينقض. عمر بن الخطاب صلى وهو مطعوم. طعم وهو يصلي وأكمل وأكمل الصحابة اللي كان بيصلي وألقي السهام فيه ونزعه وأكمل الصلاة على هذه الحال. الأمر الرابع القيء قل أو كثر. القيء الكثير أو القليل لا ينقض لا ينقض الوضوء. الشك في الحدث
الوضوء ولا الصيام. الشك في الحدث عن ابي هريره رضي الله عنه في الصيام اذا استقاع انه طالب القيء، لكن ان غلبه القيء في الصيام ليس عليه شيء، لكن هو ادخل اصبعه تعمد ينظر الى منظر عشان خاطر يتقيد، هذا يبقى عليه القضاء. لكن ان غلبه بدون يعني طلب منه لا حرج عليه، مش حاجه. الشك في الحدث ودي مساله مهمه. عن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا وجد احدكم في بطنه شيئا فاشكل عليه. ده بيحصل كده، لا يقول لك بطن حاسس ان خرج مني ريح وحاسس ان ما خرجش، وطبعا الامور هذا بالنسبه للانسان بيكون كثير عند الناس. فاشكل عليه اخرج منه شيئا لا، قال فلا يخرجن من المسجد حتى يسمع صوتا او يجد ريحا، والحديث صحيح مسلم. عشان تغلق عنك باب الوساوس، شم رائحه او تسمع صوت. سمعت صوت؟ لا. شميت رائحه؟ لا خلاص. يقبل الشك. يعني الامر يا اخوان المفروض يبقى متيقن، لان اليقين لا يزول بالشك. انت متوضئ بيقين واللي انت بتقوله ده شك، يبقى الشك لا، اليقين لا يزول بالشك. خلاص. لو انت عندك ماء شكيت ان الماء ده نجس، حكمه طاهر، لا يزول لا يزول بالشك. الامر السادس الاحساس بالنقطه، وما قيل في هذا الامر السابق يقول لك حاسس ان نقطه بول نزلت منه وان حسيت بها كده بليل. نقول هذا طبعا شو الشيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله فيما اذا احس بالنقطه في صلاته فهل تبطل صلاته؟ فاجاب مجرد الاحساس لا ينقض الوضوء ولا يجوز له الخروج من الصلاه الواجبه بمجرد الشك، فانه قد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم انه سئل عن الرجل يجد الشيء في الصلاه فقال لا ينصرف حتى يسمع صوتا او يجد ريحه. اما اذا تيقن خروج البول الى ظاهر الذكر فقد انتقض وضوءه عليه الاستنجاء الا ان يكون به سلس بول فلا تبطل الصلاه بمجرد ذلك اذا فعل ما امر به والله اعلم. طبعا في فتاوى شيخ الاسلام ابن تيميه يبقى حسب النقطه لا ينقض الا اذا تيقن يقين انه خرج منه ايه؟ منه بول. طب ما جبت سلس البول يتوضا لكل صلاه حتى لو خرج بعد الوضوء لا يلتفت كل ما ايه؟ كل ما نزل بعد ذلك. السابع الاخذ من الشعر او الاظفار وخلع الخفين. واحد توضا مسح على شعره وبعد ما صلى المغرب عدي على الحلاق مثلا فراح حلق راسه بالموس، هل كده نقول الله مسح على شعره يبقى الشعر بعد كده اللي مسح عليه يبقى فيه وضوء نقض؟ لا. ومثال اخر لو الانسان قطعت يده قمنا عليه الحد وكان متوضئ، هل نقول ايدك اللي انت كنا قمنا على الحد وقطع يبقى كده احنا نتوضى تاني؟ لا، هذا لا ينقض الايه؟ هذا لا ينقض الوضوء. التقليم الاظفار هل ينقض الوضوء؟ لا ينقض الوضوء. خلع الخفين مسحت على الشراب وبعد كده انت متوضئ وخلعتهم ينفع تصلي بهم؟ نعم تصلي. انت لا زلت على وضوءك الا اذا احدث يبقى ايه؟ يبقى له خلاص توضى منين؟ توضى من اول. بعد كده طبعا ولا دليل على الوضوء من ذلك. قال الحسن ان اخذ من شعره واظفاره وخلع خفيه فلا وضوء عليه، ونقل ابن المنذر الاجماع على ذلك. وجرى كتاب فتح الباري كتاب الوضوء تحت باب رقم 34 في كتاب فتح الباري. مسائل في الوضوء. اول شيء المضمضه باليمين. حديث عمران مولى عثمان بن عفان فادخل يمينه في اناء فمضمض واستنشق، يكون مضمضه باليمين. الاستنثار يكون بيد اليسرى. المضمضه والاستنشاق من غرفه واحده، يعني اخذ كفا من ماء فتمضمض بها بجزء واستنشق بمين؟ بالباقي. يبقى السنه للمضمضه والاستنشاق منين؟ من كف واحد، كف واحده كده تمضمض وتستنشق، تاخذ كف ثاني تمضمض وتستنشق، تاخذ كف ثالث تاخذ جزء تمضمض بيه والجزء الباقي ايه؟ تستنشق بيه. طب لو تمضمض ثلاثه واستنشق ثلاثه صحيح. نقول هذه مسائل عشان السنه نقدر نطبق السنه في هذا الايه؟ في هذا بقى التمضمض والاستنشاق ثلاثه من كف واحد. ايضا المبالغه في المضمضه والاستنشاق الا من الصيام. سوق وبالغ بالغ في المضمضه والاستنشاق الا اذا كنت صائم لا تبالغ، لكن بتضمض مش والله في الصيام برضه يغسل الفم من الامام، لا يبالغ، ولكن المبالغه تكون في غير الصيام، لكن المضمضه والاستنشاق. الامر الخامس تخليل اللحيه. طبعا اخذنا حكم من تخليل اللحيه، يعني غسلها فجعل تحته فخلل به لحيته. السابع كيف يمسح الراس؟ راسه مسحها ازاي؟ راس يا اخوان النبي صلى الله عليه وسلم بدأ بمقدم راسه
ثم ردهما إلى قفاه ثم رجع من حيث بدا. بيد واحدة ولا اثنين؟ بيدين اثنين. خلاص؟ ازاي؟ أو بيد واحد يوز كده إيده مبلولة مية مسح راسه ورجع للحته. دي الصورة الأولى. الصورة الثانية وضع يده على منتصف رأسي ومسح كل شعر على اتجاهه اللي هو ايه؟ يعني الأمام للأمام والأسفل للخلف للخلف والجنب للجنب. يبقى اليدين في منتصف الرأس ويده في منتصف رأسي ومسح على كل ايه؟ رأس. مش الجماعة بتوع الجلد وبتوع يقول لك أنا خايف طبعا التسريح والمعجن كده قدام وتبدأ مقدم الرأس وترجع بهم إلى ايه؟ ردهم إلى قفصهم ورجع من حيث بيد واحدة ينفع؟ ورجع. نعم يجوز إن شاء الله. بعد كده يا إخوة مسح الرأس مرة واحدة، مسح الرأس مرتين، مسح الرأس ثلاثة. ده كل ورد به ايه؟ ورد أحاديث صحيحة. المسح على العمامة، يلبس عمامة ويصعب فك العمامة هذه يبقى يجوز إن هو ايه؟ يمسح على العمامة. لو العمامة جزء من الرأس ظاهر يمسح الجزء الظاهر ويمسح فوق مين؟ فوق العمامة. الخمار للمرأة يأخذ حكم ايه؟ يأخذ حكم العمامة. صعب أن تفك الخمار وتمسح عليه، يجوز لها أن تمسح على خمارها. بعد كده مسح باطن وظاهر الأذنين، مسح باطن وظاهر الايه؟ الأذنين، الظاهر والباطن. خلاص مش الأذنين. ما ينفعش يمسح التقية؟ لا تقية لا. تقية هذه يصعب نزعها. لا سهل. العمامة والعمامة التي تصعب كمان. نعم. المشقة بالنسبة إليه. نعم. بعد كده مسح الأذنين بماء الرأس وجواز أخذ ماء جديد له ما عند الحاجة. ومسح رأسه والماء الذي بقي في الرأس مسح به ايه؟ أذنيه. ويجوز أنه يأخذ ماء جديد، يبقى يمسح رأسه ويأخذ ماء جديد في الإيد وبعد كده يمسح بهم ايه؟ أذنيه. كده أمرين جائز. بعد كده يا إخوة عدم ورود المسح على العنق. لما يغسل رأسه يمسح ايه؟ العنق والرقبة، هذا كله لم يرد، ليس من الايه؟ من السنة. غسل الرجلين إلى الكعبين، لابد الكعبين داخلين في الغسل. غسل الرجلين بغير عدد، يغسل الرجلين مش لازم الرجل 3، لا بيجي لغايه بس ما يكون الماء وصل لمين؟ وصل للرجل ويكون غسلها بكاملها. لا يعني مفيش عدد فين؟ في غسل الرجل. تخليل اصابع الرجلين. الترهيب من النقص في غسل الرجلين. النقص الرسول قال ويل للاعقاب من النار. العقب هي جزء من اخر الرجل. طبعا كثير من الناس بيغسل رجله فهو ما لا يستوعب الايه؟ الرسول حذر ويل للاعقاب من النار. ونادى بعد صوت. ايضا يا اخوه النضح بعد الوضوء. قالوا ان برضه من الامور ان بعد ما يقضي حاجته ينضح شيء من الماء في سرواله. خلاص ربما حتى ان هذا يمنع عنه الوسواس. لو يجي بعد كده في الصلاه بدي اخرج منك نقطه يقول لك لا ده من الماء اللي انا ايه؟ الماء اللي انا وضعته نذهب عنه من الوسواس. ايضا وجوب استيعاب جميع اجزاء محل الطهاره ولا صح وضوء بترك موضع الظفر او قدر الدرهم. يعني بتغسل ما ينفعش تسيب قدر مثلا ربع جنيه ولا نصف جنيه ما تغسلوش. لازم الماء يصل مين؟ يصل بالعضو في كامله. الطريق طبعا احنا قلنا بعد ذلك ما يوجب إعادة الوضوء الحديث السابق. يعني يوجب إعادة الوضوء الإنسان إذا توضأ وترك شيء. الرسول صلى الله عليه وسلم قال ارجع فتوضأ، ورجع فتوضأ وأعاد الصلاة. لأن في نقص جزء في جسد من رجل لم يغسل. اهتم يا اخوان بالاخص الموضوع الرجل. ايضا التيمم في الوضوء يبدا بالايه؟ باليمين. هذا ايضا امر مهم. 23 اسباغ الوضوء على المكان. المكان يعني زياده، يغسل ايد هنا يغسل اكثر من ذلك. الامر 24 عدم ترتيب الوضوء لا يفسده. ما نرتبش كويس، الاصل الترتيب، لكن ليس هناك ما يدل على عدم الترتيب يفسد. فقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم انه توضا من غير ترتيب، كما في حديث المقداد بن معد رضي الله عنه قال: اتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء فتوضا
فغسل كفيه 3 ثم غسل وجهه 3 ثم غسل ذراعيه 3 ثم مضمض واستنشق 3 ثم مسح براسه واذنيه ظاهرهما وباطنهما فغسل يديه 3 الاقتدام اليه تمام منه. 25 النهي عن الاعتداء في الوضوء. الاعتداء اللي هو ايه؟ اسراف. يعني ما تسرفش الميه، تقتصد في استخدامك الوضوء. الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث جابر قال توضأ النبي صلى الله عليه وسلم بالمد واغتسل بالصاع. المد اللي هو مثل الكفين ده وضوء الرسول، وتوضأ بالصاع، صاع 4 أمتار، اغتسل بالصاع 4 أمتار. فرجل قال لجابر بن عبد الله ما يكفي، قال قد كان يكفي من هو خير مني واوفر منك شعر، اللي هو الرسول صلى الله عليه وسلم. لكن طبعا كثير من الناس يسرفوا استخدام المياه، تجد يعني المياه التي يتوضا بها او يغتسل بها يعني مياه كثيره. ايضا يا اخوان الرجل يوضئ صاحبه، يجوز الانسان يوضئ مين؟ يوضئ صاحبه. تخفيف الوضوء، استخدام مع معنى تخفيف الوضوء اللي هو ايه؟ انت بتغتسل تتوضا مثلا يغسل الايد مثلا مره واحده خلاص، يقتصد في استخدام الماء اللي الرسول صلى الله عليه وسلم او ابن عباس راى النبي صلى الله عليه وسلم خفف في وضوءه، يعني غسل العضو مره واحده خلاص بس استوعبه بالماء، يبقى خفف في الماء وخفف في عدد المرات اللي يتوضا فيه. ايضا استعمال فضل وضوء الناس، يتوضا انسان يكون يستخدم الماء الذي يتوضا عنه. في بعض الفوائد يحتاج اليها المتوضئ برضه يقف بالنسبه لغسل اليد. بعض الناس بتبدا غسل اليد منين؟ من هنا، لا يبقى غسل اليد لابد من اطراف ابنان. يبدا منين؟ يبدا من اطراف الاصابع الى مين؟ الى المرفق. خلاص. فوائد يحتاج اليها المتوضئ اليها. الكلام المباح اثناء الوضوء مباح، الكلام ليه؟ الكلام المباح، وانه لم يرد في السنه ما يدل على منع الكلام في حال الوضوء. خلاص. الكلام ليه؟ المباح، الكلام في القرآن والسلام والشتوجه مش عارف عملت ايه، الكلام غير مباح. الامر الثاني الدعاء عند غسل الاعضاء باطل لا اصل له، لا لم يرد في دعاء الا التسميه والدعاء في الاخر. لو شك المتوضئ في عدد الغسلات يبني على اليقين، هو الاقل. هم 3 ولا 2؟ اليقين اللي هو هم 2. هم 2 ولا 1؟ اليقين انها 1، الاقل هو اليقين. وجود الحائل مثل الشمع على اي عضو من اعضاء الوضوء يبطله. اما اللون وحده كالخضاب بالحناء مثلا فانه لا يؤثر في صحه الوضوء، لانه لا يحول بين البشره وبين وصول الماء اليه. لكن المناكير هذه لا تصح، انها بتمنع الماء من الوصول اليه، من الوصول الى البشره. لو واحد بيعمل مثلا في الدهان وفي شيء من البوء يغسله باي شيء خلاص، هذا يمنع عنه ليه؟ يمنع عنه برضه الحاجات اللي بتحطها في الشعر دي لو كان تمنع برضه الانسان ايه؟ بعد كده المستحاضه ومن به سلس بول او انفلات ريح. انفلات ريح يعني الريح بيخرج منه بايه؟ بكسر لا يتحكم فيه يعني، او غير ذلك من الاعضاء يتوضؤون لكل صلاه، فان كان العود يستغرق جميع الوقت او كان لا يمكن ضبطه تعذر صلاته صحيحه وتعد صلاته صحيحه مع قيام العذر. يعني عنده بدل من الريح شده، وكل ما يتوضا لازم يخرج، فيقول له يتوضا ويصلي حتى لو خرج. فذلك المرأة المستحاضة الدم بينزل بكثرة تتوضا او تغتسل وتصلي، وحتى لو نزل مريض سلاسل البول كذلك. ايضا يجوز الاستعانة بالغير في الوضوء، كان الصحابة بوضوء النبي صلى الله عليه وسلم يعني كعب. يباح للمتوضئ ان ينشف اعضاءه بمنديل ونحوه وسيفه وشتاء، هذا مباح. بعض الناس يقول لك لا ما تتنشفش، لان الرسول ورد انه اعطته احدى زوجاتي خير خاف نشف النبي صلى الله عليه وسلم اعضاءه بها. يعني بعض الناس يقول لك لا ده عشان اعضائك تنور كل قطره بتنزل منك مش عارف يستغفر. لا يجوز التنشيف في الصيف او الشتاء. طبعا خلاصه ميسره لاعمال الوضوء النيه اول حاجه. الحديث امر انما الاعمال بالنيات، محل النيه القلب، تلفظ بها بدعه. بعد النيه التسوق، السواك، النيه الاول وبعد كده الايه؟ وبعد كده السواك. خلاص. التسميه غسل الكفين
يخلل الأصابع فيهما ولم يرد تخليلهما عند غسل اليدين إلى المرفقين، المضمضة والاستنشاق والاستنثار والمبالغة في ذلك إلى الانسياب. والأصل في المضمضة والاستنشاق من ماء واحد، والفصل جائز ويكون ذلك باليمين، أما النثر فباليد اليد اليسرى، الاستنشاق باليمين والاستنثار باليسرى. غسل الوجه، تخليل اللحية، غسل اليدين إلى المرفقين، ويخلل أصابع اليدين إن لم يخللهما عند غسل الكفين. مسح الرأس كله إقبالا وإدبارا، لو مقدم رأسه مرجعهما إلى قفاه. مسح الأذنين ظاهرهما وباطنهما. غسل الرجلين إلى الكعبين مع تخليل أصابع الرجلين. بعد ذلك يا أخوة آخر شيء الذكر عند عقد الوضوء. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: كانت علينا رعاية الإبل فجاءت نوبتي فروحتها بعشية، أدركت رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما يحدث الناس، فأدركت بقوله: ما من مسلم يتوضأ ويحسن وضوءه ثم يقوم فيصلي ركعتين مقبل عليهما بقلبه ووجهه إلا وجهه الجنة. قال: فقلت: ما أجود هذا؟ قال: فإذا قائل بين يدي يقول: التي قبلها أجود. فنظرت فإذا عمر. قال: إني قد رأيتك جئت آنفا. قال: ما منكم من أحد يتوضأ فيبلغ أو فيسبغ الوضوء، يعني يتوضأ شبه الوضوء اللي احنا ذكرناه. غسل الوجه بمنبت الشعر الأسفل حد الوجه، واليدين كما ذكرنا، والرجلين إلى الكعبين، يعني يسبغ الوضوء. ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. طبعا هذا هو عشان ترى الستة. هذا الدعاء لمين؟ توضأ فأسبغ توضأ كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ. كده إن شاء الله انتهينا من بقى إن شاء الله بإذن الله تبارك وتعالى. غدا هنتكلم عن الغسل، والموضوع الثاني نتكلم عن التيمم، الغسل والتيمم. وبقي لنا يوم الخميس إن شاء الله الحيض والاستحاضة. جعل الله وإياكم من السماء والأرض حسنة. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.